السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اخواني واخواتي متابعين قناة حول السردين المغرب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيده. فيديو جديد اليوم الاخوان من سوق سبت 16 مع اثمنه النعجه ان شاء الله واثمنه الحولي ان شاء الله بحول الله. نبداو بالنعجه على اثمنه، تبارك الله راه كاين الاثمنه فيها، نشوفوا الاثمنه فين واصله. اليوم غنبدا لكم بالنعجه الاخوان. تحياتي لجميع الكسابه في مكانه، وتحياتي لجميع المغاربة داخل وخارج ارض الوطن، الله يسخر للجميع. ما تنساوناش ب les likes ديالكم الاخوان. نعجة تبارك الله، اللهم بارك. شوفوا السن، الثمن تاين واصله، تبارك الله تبارك الله. عندك سليعه؟ اللهم بارك، مليح كاين تبارك الله. 120؟ 130. 120 جمله؟ 120 جملة. شحال كاينه؟ خمسه؟ خمسة، ثلاثة خرفان وجوج حوليات. ثلاثة خرفان؟ جوج حوليات. فيهم المتوم؟ لا، ما فيش التوم. والدين واحد واحد، تبارك الله، الله يبارك، تبارك الرحمن. والفم، السن؟ مليح. جامعه. ها السنة الأولى. مجموعة تبارك الله، لا مزيان تبارك الله، السنين تبقى مزيان، الله يبارك تبارك الله. هادو المرقد ديالهم منين هاد؟ الله يبارك تبارك الله. قلت لي ثلاثة خرفان وجوج حوليات، ثلاثة خرفان وجوج حوليات الاخوان، كاو عاطينا 6000 درهم. والبيع ديالهم شحال كتكون؟ 6500 درهم اللي كيطلب فيهم تبارك الله، 6500 درهم، اللهم بارك تبارك الله. اللي بغا يتواصل معاك 06 07. 07. 05. 05. 32. 32. 16. 16. 180. 16 ياك؟ 16 180. 16 16 المنطقة. الله يسخر لك، الله يجيب تيسير. اللي بغا وحيده تبيع لي وحيده، اللي بغا وحده تبيع لي. الله يسخر، الله يجيب تيسير، الله يسر الامور. تبارك الرحمن، نعجة اللهم بارك تبارك الله. الثمن اش كيعطيك مع الشيخ؟ الثمن اش كيعطيك فيها؟ عطاونا 118 فيك الوالدين. هذوك الوالدات 118. اه هذه ما عطاوناش فيه. ولدات في الرادي انتوما؟ جوج خرفان وحوليه في الرادي. وحده ولد جوج خرفان؟ لا، كل وحده خروف خروف. خروف خروف. خروف خروف. هذه في الرادي هذه. برا شحال؟ هذه الثمن ديالها؟ 73 2 دينار. جامعه. صغيرة. السن ديالها اللهم بارك تبارك الله. هذه فيها الدراري. هذه دافعه فيها الدراري. الاخرينات هذوك ثلاثة. خرينات والدات. والدات تبارك الله، اللهم بارك. الثمن اللي متبتين معاك دابا؟ 118. 118. اللي كاينه كنقول لك الثابت، حنا ما نزيدو ما والو داكشي. واش قاطع عليهم؟ قلنا لهم ما صوبوا ما راه شويه، قلنا لهم 130 ما عطاوهاش لينا. 18 راه عطينا للدراري حريفيه. العجه دايرة الثمن هذا الشيء. كاين الثمن. الثمن كاين الثمن. اللي بغى يتواصل معاك، بغى شي وحيده ولا جوج بيع عليه. ماشي الثمن تاع انا 16. اه نفس 16. التليفون؟ 0641. 0641. 76. 76. 26. 26. 95. 95. هذه خويا خالد. اللي بغى شي حاجة يتواصل معاك. الله يسخر اخويا خالد. 73. الله يسخر اخويا، نعيطك شوية نعيطك شوية. ماشي مشكل، لا حق. الله يسر. ني رباعي ما. تبارك الله. اقول لك يلا جيب الرباعية. يلا طلعهم. يلا نطلعهم تبارك الله. زين تالين عطيتكم. عطينا فيه 107000 درهم. 107000 تبارك الله. اللي عطينا فيه. اللهم بارك. خروف مليح. زين تبارك الله. حولي زين وباقي صغير. هذا الذبيحة. لا عيب لا والو، خدام الذبيحة خدام الغلا. الذبيحة والفحله. دابا غير ربطوا العيته هو مزيان ليه. زين تبارك الله، اللهم بارك تبارك خدام هكو. الله. شحال كيعطيو لهم؟ عطانا لي 110. 110. 110 عطانا. سير على المكتب. هذاك الشيء اللي كاين راه زين تبارك الله. حاول يستاهل يكبر. يستاهل يستاهل تبارك الله. هو اللي كاين اليوم ولا شي اخويا؟ كان السلعة كانوا عندنا خمسة سبعة بقات. السوق محرك شوية. بارك. التليفون اللي بغا يتواصل معك خويا عبد الرحمن؟ النمرة ديال الخويل 06. 06. 32. 32. 92 94. 92 94. 61. 61 تبارك الله. بغيتو شي حاجة مرحبا بالدخول. هذاك الشيء اللي كاين، الله يحفظك. خسروا لي حتى حاجة. لا راه المعقول كاين في الثمن. الله يسخر اخويا. امين اخويا محمد. تاجر كيبيع فيه؟ خدام يبيع فيه، ها في الشارع. الله يسخر. الله يجيب لك الشر. تبارك الله، الله يبارك. ها الله صاحبي. تبارك الله، الله يبارك، تبارك الرحمن، اللهم بارك، تبارك الله. ما درتيش الربق اليوم؟ ما درتيش الربق اليوم؟ ما درتيش؟ كاين عندنا الربيع. اللي على التوفيق. كاين. اللهم بارك، تبارك. هذا الزين تبارك الله، سنة الحليب ولا اثنين؟ سنة الحليب. تبارك الله. الثمن؟ 150. 150، 150. معطى ولا كطلب اخويا؟ طلبوها فيه. ما قالوا معطى. باقي ما عطاوناش، يلاه شدينا. باقي ما عاطينوش الاخوان، كيطلب 150، 7500 درهم. تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الرحمن، اللهم بارك، تبارك الله يجيب تيسير. هذا راه الفحله، تبارك الله، اللهم بارك. لوح شي خرفان كبيرين، يلوح مليح، يلوح مليح، تبارك الله. خلي التليفون ولا يولي ما يتباعش هنا. 06 06 41 41 95 95 16 16 20. 20. قيسر ياك؟ قيسر. 16. 16، 16. الله يسخر، تبارك الله. تبارك الله، اللهم بارك. اثمنه ديال الحوليه حتى هي الاخوان، اللهم بارك. اثمنه ديال الحوليه ديال الخروف ان شاء الله، فيديوهات من جميع النوع ان شاء الله. الثمن اش كيعطيوك هنا؟ خويا واخدين من 43600 الوحده. باش مدي انت ديتيهم ب 43 600. 600. الرباح ما عطينش؟ وعطينا 1000 ريال الوحده. 1000. على 44 و 600. تبارك الله، الله يبارك. مديهم ب 43600 باش مديهم هو، الله يبارك، وعطينا 1000 رباح. تبارك الرحمن، اللهم بارك. السلعة، تبارك الرحمن. هذه اللي بغى يعسل من الكسيبه واللي بغى الذبيحه، ياك؟ بجوج نمشيو جوج جوين. جوج ويمشي. تبارك الله. هذه مرقد دابا ولا قطعه منها ولا وحده ولا شاريهم جمله؟ شاري مجمله. شاريهم جمله، الله يبارك. ما عطني المرقد ديالهم هذا، يكونوا ولاد سعيد. ولاد سعيد. يكونوا ولاد سعيد. تبارك الله، الله يبارك. التليفون اللي بغى يتواصل معاك باش وحيده؟ 06 06 81 81 82 82 74 74 61. 61. كتعمر ديما 16. صورت عندك ديك النهار. هي. الله يسخر، تبارك الله، الله يبارك، تبارك الرحمن. اللي بغى وحده تبيع ليه وحده، ياك؟ بيع عليه. ولكن هذيك الساعه غادي يزيد، اللي بغى يعزل شي وحده غليظه ولا شنو، اش غدير معاه؟ اللي بغى نعطيوها ليه. يعزل وديك الساعه تبيع وتشري معاه. اه، يعزل ونبيعو شنو. اللي بغى دابا ديك بحال هذيك عزلها الكسيبه تقريبا شحال تبيع عليه؟ 50000 تقريبا. ها انتم. تبارك الله، هذوك جوجات الكسيبه هذوك، تبارك الله، زين. حتى هذيك الملي راهي. هي. تبارك الله، الله يسخر، الله يجيب تيسير. الله يعطيك شي واحد قد معاه. ان شاء الله ييسر لك الامور هذا، الله يجيب تيسير. تبارك الله، معزات زينه، تبارك الله. عندك المليح، تبارك الله. هي المليحه ولد عمي. مليح، تبارك الله، اللهم بارك. هذه دار اللي منا؟ دافعت ثلاثه. ثلاثه دافعات. دافع. تبارك الله. الثمن؟ ثمن اخويا عطاونا 100 140. 140 ثلاثه. ثلاثه. في جماعات. وجموع صغير. جموع صغير. اساسيه. اييه، تبارك الله، زينات، الله يبارك، تبارك الرحمن. معزات زينات، اللهم بارك الاخوان، تبارك الرحمن. 143 اللي كيطلب، اللي عاطينه الاخوان، تبارك الله، الله يبارك. هذا اللي عنده شي دري صغير، تبارك الله، وداج ولا درا شبعوا حليب. ها شبعوا احسن حليب. ما يبقى يشري الحليب من ال pharmacien. حليب لا والو. زينات، تبارك الله. الله يسخرك ولد عمي. آمين، الله يحفظك. بالرباح ان شاء الله. امين. الله الله يسر يحفظك. لك، الله يجيب التيسير، الله يسر الامور. تبارك الله الاخوان، تعرفوا لكم شحال الاثمنه ديال البقره اليوم ان شاء الله من سوق سبت 16. تبارك الله، اثمنه البقره من سوق سبت 16. تبارك الرحمن، الله يبارك. الثمن اش كيعطيوك هنا؟ ثمن خويا عطونا فيها 42. 42. تبارك الله. والده ولا دارها؟ لا، براسها، قال مولا دارها ب3 شهور. عندها 3 شهور. قال مولاها. الحليب؟ ما مجربيناش في الحليب. لا، واش قال لك في الحليب؟ ما ترى بنتها كانت كبيره معاها. ياك؟ هذا الدرع زوينه، شكون زوينه في الحليب؟ والله. جموع. جموع صغير. جموع صغير. مجموعة صغير، مجموعة صغيرة الإخوان، الدرع تبارك الله، مولاها كيقول عدد 3 شهور، اللهم بارك ديال الدرع. ما كتبش الله وتبعت هنا فين كدير، فين غتمشي ان شاء الله؟ هنا منطقة؟ انا جيت كيسر. جيت كيس. تبارك الله. اللي بغا التليفون؟ 07 07 72 72 14 14 80 80 58. 58. تخلي السوق باكر كدير الثمن في الطبع. كاين الثمن وكاين البيع، فهمتي، تباعت. تباعت. كاين البيع، كاين البيع. كسابي في الثمن. كاين الثمن. في كل شيء، لا في النعجل في كل شيء. وفي كل شيء. كل شيء في الثمن، ماشي على البقرة. فاهم، كل شيء فيها الثمن. سمية؟ ها؟ سمية؟ ما كنوصلش السمية. سميتك انت، سمية. سميتي اسم محمد. اسم محمد. تواصل معك خويا سويت اسم محمد قاد معاه. مرحبا. قول لي الثمن شحال خديتي والربح ياك. مرحبا. الله يسر لك، الله يجيب تيسر. الله يبارك ان شاء الله.